حسبنا الله ونعم الوكيل. انت اللي تردين تصيرين هنا الطالبة المثالية. انت وجهك قرد قرد تشبه الله يشهد. ابدا ما راح تصيرين الطالبة المثالية بالمدرسة لان اني موجودة. شلون؟ لا صدقي نفسك شايفه نفسك على الدنيا، ترى انت اصلا فاشلة، ما موجودة هنا بالمدرسة، صدقي ما راح اخليك هنا. حبيبي والله. احنا اللي احسن من عندك، انت مو احسن من عندنا. يقول له افتهمنا والله افتهمنا. لو بيج خير كان شجعتيني وصرتوا شاطرات مثلي. لا، ما اشجعك. يا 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 يا، شوفوا شلون لا ابويا متحمس حمس حا. هلا ساره، شنو صار؟ شفتي سويت فيا؟ عندك الخرا، عندك الخرا. روح اشتكي على المديرة عليها، شكلي لقيت كتاب شلون راح اقرا. تمام، حروح. مرحبا ست. مرحبا حبيبتي. ست، اكو طالبه اسمها شيماء وطالبه اسمها زينب.